في مصيبه بتحصل، وهي ان الجزيره نزلت ان الجيش الاسرائيلي بدا يستخدم كلاب البحث علشان يكتشفوا الانفاق بتاعه المقاومه، والانفاق دي سهل جدا الكلاب تلاقيها. ففي شويه حاجات لازم تتعمل علشان تشتت الكلاب دي في عمليه التتبع. اول حاجه لازم تتعمل هي استخدام زيت العربيات المحروقه علشان يشتت ريحه الجسم وما يخليش الكلاب تقدر تتتبع، وبلاش استخدام اي عطور لان ده هيسهل جدا مهمه الكلب في التتبع. تاني حاجه، ممنوع اي حد من المقاومه يسيب الهدوم بتاعته بره النفق، لان الجيش الاسرائيلي لو لقاها هيشممها لكلاب اسمها كلاب الاستعراف، وساعتها الكلب ده بسهوله هيقدر يجيبك، وفي الحاله دي هيكون في خطر عليك وعلى اللي حواليك. حتى لو في حته من الافرول اتقطعت هتضطر ان انت تقلع حته الهدوم دي كلها وترميها او تدفنها، وبرضه في الحاله دي هيكون انت قدرت ان انت تشتت الكلب وهتخليه يروح مكان غير المكان اللي انت رايحه. تالت حاجه، مداخل ومخارج الانفاق لازم تترش كويس جدا بكلور واسيد، لان الكلور والاسيد هم اكتر حاجه بيضيعوا الريحه البشريه والكلاب بالتالي مش هتعرف تلاقيه. اخر حاجه لازم تتعمل ان هيبقى في طبق جوه النفق فيه كلور، قبل ما حد هيطلع من النفق لازم يقف في الطبق ده. ويا رب الفيديو ده يبقى في ميزان حسناتي وحسناتكم لاي حد هينشر الفيديو.